الله السلام عليكم. معرض محمد بلا ابو العلاوي، عنوان المعرض بغداد الشعب، حي سومر، شارع المدارس، مقابل اعداديه عبد الله بن رواحه. جماعه الطيور ذوات المنقار المعقوف بشكل عام اللي يدورون العاب، لعبه حلوه ما مطروقه. هذا السبينر، هذا طبعا ينشد بداخل القفص وبخارج القفص. الطير يحاول يجي على هاي الخرز حتى يلعب وياهن، وهو راح يفتر ويطلع صوت خشخشه مالته. والقطعه ب3000 فقط، بها برغي ونت يتثبت منه كلش قوي، تريده داخلي تريده خارجي، والسعر 3000 فقط.